حياكم الله، مرحبا، أهلا وسهلا. كما كان مقرر ومنتظر، الخضر يخرجون من ربع نهائي كأس إفريقيا 2025 أمام نيجيريا بخسارة ب2-0. قلت لكم كما كان مقررا لأنه لم يكن بالإمكان السماح للخضر ببلوغ النصف النهائي، لم يكن بالإمكان السماح للخضر بمواجهة منتخب المنظم في هذه البطولة، لم يكن بالإمكان السماح للخضر بالتتويج بلقب كأس إفريقيا 2025. كنا نعلم ذلك، ولكن هذا لا يبرر كلية الخسارة، لأنه المنتخب النيجيري الفائز ب2-0 كان أفضل، كان أقوى فنيا وتكتيكيا وبدنيا بالدرجة الأولى، ولم نكن في المستوى من الناحية البدنية. من الناحية البدنية مفهوم، لأن المنتخب الجزائري لعب مباراة شاقة في ثمن النهائي أمام الكونغو، 120 دقيقة لعب مرهقة ومتعبة، أنهكت اللاعبين، زائد الإصابات. أنا لا أبرر طبعا، زائد الإصابات. بيتكوفيتش هذه المرة لم تكن لديه خيارات كثيرة جدا في المباراة على مستوى كرسي الاحتياط بالرغم من التغييرات التي أحدثها. نيجيريا كانت أفضل من كل الجوانب، سجلت علينا هدفين. كنا واقفين في الشوط الأول، تمكنا من الخروج من دون أن نتلقى أي هدف، ولكن مع بداية الشوط الثاني تغير كل شيء. الهدفان المبكران أخلط أوراق بيتكوفيتش والمنتخب الجزائري الذي لم يقدر على الرد، لأنه بدنيا لم يكن في مستوى نيجيريا. هذا من جهة، يعني الذي أقوله بعد هذا ليس تبريرا للخروج والخسارة، ولكن زاد من نرفزة اللاعبين وزاد من تعقيد الأمور حكم المباراة الله يسامحه. مع بداية المباراة بدأ في خرج البطاقات الصفراء، وبدأ أيضا بالإنذارات الشفوية للاعبين، وبدأ الصراخ في وجوه اللاعبين، لدرجة أن بيتكوفيتش لأول مرة نشاهده يغضب ويكشر وتغيب عنه التبسيمة والضحكة، فبدأ منزعجا من قرارة الحكم. واللاعبين أيضا فوق أرضية الميدان انزعجوا من قرارة الحكم، رغم أنه على هذا المستوى لاعبين كان من المفروض أنهم يحضروا أنفسهم لمثل هكذا أمور، خاصة بعد اللغط الذي أثير حول تعيين الحكام قبيل مباريات الربع النهائي، والذي كان فيه لغط كبير. المهم أنه تأهل نيجيريا كان مستحق، خروجنا كان متوقع ومنتظر ومخطط له، الحكم أيضا لعب لعبته. هذه أمور أساسية في هذه المباراة. احنا ناخذ منها الجانب الإيجابي، أنه قدر الله وما شاء فعل، ونقول بأنه أحسن أننا لم نذهب إلى الدور النصف النهائي، تجنبا لأشياء كانت يمكن أن تكون أكثر وأكبر من الأشياء التي حدثت بعد مباراة نيجيريا فوق أرضية الميدان وفي الغرف المؤدية إلى وفي الأروقة المؤدية إلى غرف الملابس. نقول ونعود مرة أخرى بأنه خروجنا كان أفضل، كان منطقي ومستحق، لكن كان أفضل كذلك بالنسبة إلينا تجنبا لمزيد من الاحتقان وأشياء ربما لا يحمد عقباه. في المحصلة منتخب الجزائري أدى بطولة رائعة جدا، 4 مباريات، 4 انتصارات، تلقى 3 أهداف، هدفان في مباراة الربع النهائي. شفنا الكثير من المواهب طلعت، شفنا الكثير من الخيارات عند المدرب راح تكون مفيدة في المونديال المقبل، لأنه أعتقد بأنه مردودنا وأدناء في المونديال سيكون أفضل بعد 6 أشهر من الآن، بعد هذه الخبرة والتجربة اللي كسبوها اللاعبين في المغرب، وبعد هذا الحياة الجماعية اللي كانت بين اللاعبين في المغرب، وزادت من الألفة بين اللاعبين، وخلقت عندهم جو يحتاج المنتخب الجزائري، وجو ضيعوا المنتخب الجزائري منذ سنوات خلت. كثير من الأشياء الإيجابية والكثير من الأشياء السلبية التي يمكن تصحيحها، ولكن يبقى أنه شابو للمدرب بيتكوفيتش واللاعبين اللي بذلوا جهد كبير جدا، بدنيا مش قادرين. هذه هي الكرة. أنا صراحة ولا الكثير منكم، حتى لا أقول كلكم، زعلانين أو غضبانين أو مش راضيين على أداء المنتخب الجزائري. لم يكن مرة أخرى بالإمكان الذهاب أبعد من ذلك. الأسئلة اللي وصلتني اليوم، واحد يقول لي ما هي الإيجابيات وما هي السلبيات.
الإيجابية الأولى أننا حققنا أفضل مما حققناه في دورتين سابقتين. الإيجابية الثانية أنه كسبنا حارس. الإيجابية الثالثة أنه المدرب أظهر قدرات كبيرة جدا. الإيجابية الرابعة أنه عندنا أولاد وجيل يخلينا نطمئن على مستقبل المنتخب الجزائري، وعندنا خيارات كثيرة جدا بالنسبة للمدرب. الإيجابية الخامسة أنه الروح اللي كنا نعرفوها عن المنتخب رجعت. الإيجابية السادسة أنه في البطولات المجمعة، هذه أول بطولة مجمعة بالنسبة للمدرب، عاش مع اللاعبين واللاعبين عاشوا معه وتعلموا أشياء كثيرة جدا واكتشفوا أشياء كثيرة جدا راح تكون مفيدة بالمستقبل. والسابعة والثامنة أنه الروح رجعت لأنفاس الجزائريين مع منتخبهم. هذا الروح اللي نتمناها أنها تنتشر وتوسع في مجالات أخرى، وهذه الهبة التي نتمنى أن نستثمر فيها. أما السلبيات مش عارف، لا أقول بأنه لا توجد أي سلبية، لأنه لو لم تكن هناك سلبيات لما خرجنا، ولكن السلبية الوحيدة ممكن هو أننا اعتقدنا بأننا ممكن نوصل للنصف النهائي ونصل للنهائي ونفوز بالكأس في ظروف تعرفوها، بالاعتماد على الكرة وعلى مهاراتنا وعلى قدراتنا. والإيجابية الأهم أننا كل يوم نكتشف الطرف الآخر، وكل يوم نكتشف أنفسنا، وهذا هو المهم. سؤال ثاني يقول لي هل التحكيم هو اللي كان السبب في خروج المنتخب الجزائري؟ لا، التحكيم كان جزئية مهمة جدا في اللعبة، ولكنه لم يكن السبب. السبب كان نيجيريا كانت أفضل وأقوى خاصة من الناحية البدنية. السبب هو مباراة الكونغو اللي خلتنا نتعب بدنيا. السبب أنه الخيارات نقصت بالنسبة للمدرب بسبب الإصابات، فلم يكن الحكم هو السبب الرئيسي. الحكم كان جزء من اللعبة، واللعبة انتهت بالنسبة إلينا مستمرة إلى غاية المباراة النهائية بين المنتخبات التي تأهلت إلى الدور النصف النهائي. أتمنى التوفيق إن شاء الله للأفضل وللأوفر حظا، ونتمنى إن شاء الله خاصة أن التحكيم يكون في المستوى، لأن الكرة الإفريقية تستحق تحكيم في مستواها. سلام.